Bonjour, bonjour, صباح النور. اجونس كازا عماد كوم دابيتود كيما عودتكم كل مره باش نجيب لكم ان اوفر احلى من الاخر. اليوم عندنا ان دوبلكس اس بلس 4 دو 250 متر كاري terrain sur 240 couverts في 4 chambres وفيها ان ستوديو في البروميير ايتاج اس بلس 0. هوني باش نلقاو لونطري باش نلقاو ان ابري دو فواتور وهنا تيراس. هنا نلقاو لونطري نتاع الدوبلكس نتاعنا سباسيو كبير في 4 شامبر. لافونتاج انه اون بلان سونتر فيل نحكيو على 3-4 مينوت دو لا بلاج. كويزين سباسيوس تشوفوها معناتها الكل مرا معناها تحب كوجينه واسعه وتهز لها كل شيء. هوني باش نلقاو عندنا صالون سال مونجي شوفاج سنترال كليماتيزاسيون انستالي. Le menu duplex très spacieux كيما تراو معايا. هوني نلقاو فيه 2 salons et salle à manger tellement معناتها الصالون تاعو سباسيوز. لهنا باش نلقاو عندنا salle d'eau وهوني باش نلقاو séjour. اوكي نهبطوا لي شامبر اللي هما في السوسول. كملوا معايا. باش نلقاو عندنا 4 شامبر اكوشي. اكوش عندنا شامبر انفون برغم اللي هي سوسول مي ضاويه بالكدا كيما تراو معايا. هوني لا دوزيام شامبر تحل على تيراس. لي رادياتور دون شاك شامبر. هذه هي تروازيام شامبر. شوفوا معايا البيوت قداش في زانين معناها فريمون اسباس باهيه فهمت. عندنا سال دو بان بينوار. ميم باش تكون فما ترانسفورماسيون راه مش حاجه كبيره فريمون خاطر هو مزيان دوبلكس ونضيف ويسكن. نحكيو معناتها ستاندينغ معناتها موين ستاندينغ. عندك شوفاج سنترال ولي كليماتيزاسيون لي فيلتراج. عندك دوبل فيلتراج سيكوريزي سورتو معناتها الكل بالفير فورجي. هوني باش نتعداو لي تيراس نتاعنا. تيراس واسع نتاع قاعده هكا وقهيوه وكل شيء كيما تراو معايا. كوان جاردان صغرون تيراس سباسيو. التيراس هذا باش يعدينا للكويزين اللي هو فما دروج لهنا. دونك الكويزين تمشي لها من الغيتشوسي او بيان باش تمشي لها من التيراس هذا اللي هو من السوسول. عندك الدروج هذا اكسيسيبل للكويزين. فوالا فيها ان بتي سيشوار. وهذه هي نوتر كويزين كما قلنا الكويزين اسباسيوز فيها لي زيليمون بالكدا. نمشيو من الكوان الاخر باش تشوفوها معايا بالكدا. دونك فوالا كيما قاعدين تشوفوا كوجينه واسعه زاويه. هذا ان كوان دو روبا كبير بالكدا معناه. فوالا باش مازال عنا. دونك باش نطلعوا توا للبروميير ايتاج باش نشوفوا لاس بلس زيرو. بون هو مش نجمو نشوفوا خاطر ما عندناش الانفتاح مي بون هو ان اس زيرو بريسك دو 50 متر كاري. salon ou salle d'eau, petite kitchenette pour les invités. Voilà. هذا هو البورت بالنسبه للاس بلس زيرو. نجمو نعملوه ميم بور لي انفيتي او بيان نجمو نستغل التيراس هذا اللي هو في البروميير ايتاج. مثلا عندك الحق انت اونكور تستغل التيراس هذايا وتستغل الهوالي الفوق على خاطر الفوكاسيون ار بلس 2. دونك
اذا كنت حاب تزيد تكبر بالنسبه للزيرو هذيك تزيدو تيراس نجم، واذا كنت حاب تخلي التيراس هذايا اللي هو كبير بالكدا اوسي نجمو نخليوه كيما قاعدين تراو معايا تيراس كبير بالكدا بالكدا. فوالا كيما قلنا الدوبلكس نتاعنا فيه 250 terrain, 240 mètres carrés couverts, S+4 avec studio S+0 au premier étage. عندك abri de voiture, jardin et 2 terrasses. offre مزيان برشا. l'avantage انه قريب برشا للسنتر فيل، نحكيو على 2-3 minutes على ساقيك معناها من با على البحر. امبلاسمون مزيان و اوفر مزيان، اوفر دو بري مزيان. ما تقعدوش اون هيزيتاسيون. مرحبا بكم، اذا كان عجبكم الاوفر نتاعنا يجيو بحرينا. باش تتواصلوا معنا ما عليكم كان تكلمونا على 72 266 0 95 ولا على الباج فيسبوك انستغرام يوتيوب كازا عماد حمامات.